نبدل وما ردوش ياك. برا؟ Voilà برا تلقى تما، اي تما تقدر هو يقول له يقدر يدي la pause، تقدر تبدا تما c'est bon. قول له هو يباسي لك ويستعمل كاع c'est bon، parce que راني en دوك نجي عندك. لا ماشي لا غير الله يخليك هذا l'ensemble غير باش تشوفوا شحال يجيني. هذا 112. ديري حاجة. ما شاء الله. هذا هي عمرها طويلة. ما شاء الله علينا. حسبتيني خاصة هالة. صحيتي. سلام، مرحبا بكم معنا اليوم زبوناتنا في live جديد في محلكم محل جابر ماركت. كي راكم غاية؟ لاباس الحمد لله. live تاع اليوم غادي يكون بزاف شباب، بزاف حماسي، بزاف هضره فيه شابه، بزاف صوالح غادي نشوفوهم، راه فيه programme بزاف شباب غادي يعجبكم ان شاء الله يا ربي. Bon اليوم normalement قاعد تقولوا لنا بصحتكم كلمة شابه وكاع كيما راكم تشوفوا. ها راكم تشوفوا هنا شكاين ياك. اليوم عيد ميلاد محل جابر ماركت، فاتت 4 سنوات على افتتاح محل جابر ماركت. اينا مو تباركونا كاع تعطونا كلمة في حق جابر ماركت ولا كيفاش؟ مرحبا بكم كاع. اليوم عندنا شوفوا اليوم اللي ما تجيش اليوم وغدوه غادي تراطي، راني نقول اللي ما تجيش اليوم وما تجيش غدوه، اليوم ولا غدوه على كل حال كيما تساعدها، اليوم ولا غدوه غادي تراطي. مرحبا بكم كاع. اليوم الخميس ولا الغدوه الجمعة ان شاء الله راه كاين فيها promotion كاع النهار في كاع الماعين هنا كيما راكم تشوفوا، صح فيها promotion في كاع الماعين هنا كيما راكم تشوفوا بنسبة 6%. الحاجة الزوجة ان فيها طنبوله غادي يكون فيها بزاف رابحين يربحوا معنا des bons d'achat بقيمة 500,000 300,000 ان شاء الله يا ربي. دوك نهود لتحت نزيد نوريها لكم. راه كاين هنا تشوفوا هذه البلاصة اللي راهي هنايا غادي يكون فيها الحشيه من 5 ل 7 اليوم، بصح غير الخميس هذه اليوم من 5 ل 7 غادي نديروا فيها مسابقة تاع اسئلة، مسابقة تاع اسئلة هذه شهر تجي معنا تكون هنا في المحل تبغي تشارك معنا، غادي تشارك معنا اسئلة سهلة غادي باش نعطيكم زعما اذا بغيتوا توجدوا كاع غادي يكونوا اسئلة حول محل جابر ماركت. هيا وجدوا، انا عطيتكم بحال الاسئلة كيفاش غادي تكون، غادي تكون اسئلة على محل جابر ماركت. ما les clients fidèles اللي يعرفونا غاية غادي يجاوبوا اليوم، يربحوا معنا des cadeaux من عند جابر ماركت. هذه اليوم غادي يكون فيها 10 فائزات، 10 يربحوا معنا ان شاء الله يا ربي. يكون فيها من 5 ل 7 l'animation غادي تكون زوج سوايع من 5 حتى ل 7، تما de préférence الخمسة راكم هنايا. نبداو حنا في l'animation تاعنا، نبداو في ال quiz تاعنا، اسئلة. اللي تجاوب تربح معانا cadeau من عند جابر ماركت. تسمى في هذه الاسئلة ما تسحقني تشريني والو، تجي تشارك في المسابقه، تجاوب صحيح تربح، c'est bon. وفيها تاني دوك يبدا من 4، تاني 4 راه كاين animation للصغار، راه كاين عرض ترفيهي للصغار، فيها clown، فيها منا مسابقات وكاع تاني بزاف شابه. تسمى غادي نفرحوا الكبار ونفرحوا الصغار، صح، غادي نفرحوا فيها الكبار وفيها الصغار، وفيها تكريمات تاني les clients fidèles. كاين بزاف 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 تاع les surprises، وراه فيها صوالح برومو، راه كاين سلعه جديده، وراه كاين وراه كاين وراه كاين. تسمى قلت لكم لي ما غاديش تجي اليوم ولا تجي غدوه غادي تراطي. شوفوا صاي، اللي ما تجيش اليوم ولا تجي غدوه غادي تراطي، parce que كاين اللي تقول لي، رسلت لي قالت لي ما نقدرش نجي الخميس وكاع، رانا زدنا لكم حتى الجمعه، صح. راه كاين ثاني الجمعة غدوه promotion كاع النهار، فيها animation للصغار، راه فيها طنبوله، راه فيها شوله. برك اليوم الخميس اللي ما غاديش تكون غدوه الجمعه، c'est العرض تاع الكبار، ال quiz، الاسئلة غادي يكونوا برك اليوم، غير نهار اليوم الخميس يكونوا اليوم من 5 ل 7. sinon ثاني كاع الصوالح غادي يكونوا غدوه، à part المسابقة تاع الكبار غادي يكون كاين promotion غدوه، غادي يكون كاين العرض الترفيهي تاع الصغار، غادي يكون كاين طنبوله، غادي يكون كاين فيها بزاف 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 صوالح ان شاء الله. وانا en direct. سلام، كي راكي غايه؟ لاباس؟ الحمد لله، الحمد لله يا ربي. مرحبا بك. اليوم ثاني شفتك. مرحبا بك، مرحبا بك، شرفتينا، صحيتي، ربي يحفظك. نبداو بسم الله، نبداو على بركة الله، نقراو les commentaires تاعكم. قبل برك نذكركم، صحيتي، ربي يحفظك، نذكركم برك بالنسبة للعنوان تاعنا، رانا في وهران، في كناسترا، طريق الكازنوس، ولاية وهران. مرحبا بكم. مواقيت العمل نحلوا الصباح من 8 حتى ل 9 تاع الليل. نهار الجمعة غدوه ان شاء الله تاني الجمعة كيف كيف، رانا حالين تاني الصباح من 8 ونص حتى ل 12 ونص، ومن 8 ونص 12 ونص، ومن مورا صلاة الجمعة من 2 ونص حتى ل 9 ونص. مرحبا بكم. شوله كيما bon الغدوه اللي تجي الصباح برومو كاينه، الاخر كاين كلشي. شوله برك العرض تاع الصغار، العرض تاع الصغار غادي يكون غدوه من 4 ل 8، واليوم ثاني كيف كيف من 4 ل 8، درناها من 4 ل 8. كيما اليوم الخميس هذيك هي 4 يكونوا خرجوا من القرايه. غدوه week-end، هذيك هي تجيبي ولدك، تجيبي بنتك، ولا تجي وروحي عند جابر ماركت، يفرح هو تفرحي انتيا، هذيك هي. اليوم شاولا ال live نسحقكم كاع ديروا des j'aime، commentaire، partage، كلشي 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 خليه لكم. اليوم نسحقكم كاع j'aime، commentaire، partage، j'aime، commentaire، partage. طاقوا لي حباباتكم، طاقوا صحاباتكم، طاقوا كاع اللي تعرفوهم اليوم في ال live تاع اليوم، كاع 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 كيما درتو. السلام عليكم. وعليكم السلام ام زكي، مرحبا بك. السلام عليكم لولو، راني قالع لكم لولو، راني قالع لك اليوم. التوصيل للولايات كان للاسف حبيبتي ما كاش توصيل. الله يبارك، الله يسلمك، مزيد من النجاح ان شاء الله يا ربي. السلام عليكم. السلام، تحية جابر ماركت، شكرا، صحتكم، الله يسلمك. جابر ماركت الصدق والمصداقيه، شكرا حبيبتي. joyeux anniversaire، قبل 100 سنة ان شاء الله يا ربي، ان شاء الله يا ربي. السلام عليكم اختي. عليكم السلام انت تسنيم، الله يبارك، المزيد من التالق، شكرا ايه، صحتكم. الله يسلمك يونس، عقوبة 100 عام، الله يسلمك، شكرا شكرا شكرا. صدق والمصداقية، شكرا بلقيس، الله يبارك، مزيد من التألق والنجاح، امين يا رب العالمين. فوزية، شكرا. غادي اليوم كاع نقرا اللي نقرا ال commentaire تاعها، غادي نسميها بالاسم. اليوم غادي اللي تكتب لي commentaire غادي نقرا ال commentaire تاعها بالاسم. صاي، مبروك من عند سهيب، شكرا سهيب، عيد ميلاد سعيد جابر ماركت، عقوبة 100 سنة، مزيد من النجاحات، شكرا لولو، امين يا رب العالمين، ان شاء الله دائما تبقي زبونتنا كي من افضل الزبونات حبيبتي، شكرا. راه كاين هنا ثاني كاع لهم في ال live، كاين ما شاء الله متابعات، ما شاء الله زبونات، ما شاء الله ما نقولش غير زبونات parce que يقولوا لي رجاله كتحقرينا، الله غالب، زبون خاصك الزبائن تاع جابر ماركت راهم قد نقولوا 80% نساء و20% رجاله. عبي راحت فيها تقول زبونات متابعات منها، رانا غير صافي ساكتريه. عيد ميلاد سعيد، وشكرا حبيبتي، شكرا شكرا شكرا. وحنا البعد، شوفوا الجمعة كيما الجمعة غدوه، علاش زدنا هذيك الجمعه؟ خممنا في البعد، justement الجمعة تاع غدوه خممنا في البعد parce que اللي يسكنوا بعاد شويه، donc قلنا غدوه week-end. الخميس اللي ما يقدوش اللي يجوا اليوم الخميس، donc غدوه الجمعة week-end يقدوا يجوا، مع généralement ال week-end الناس ماشي خدامه، راهي قاعدة منا اللي ربعه، منها جيت تضربي دوره في وهران، منها راكي هنا جيتي لجابر ماركت وهي رايحه. بسم الله ما شاء الله كلشي top، الله يبارك، ربي يحفظك اختي، تعجبيني. غدوه ان شاء الله راني نجي من عندكم، ربي يبارك ويزيد ان شاء الله يا ربي. مرحبا بك، مرحبا بك الياس، bon باينة ام الياس باينه، مرحبا بك ام الياس، مرحبا بك، الله يبارك ويزيد، الله يسلمك. Joyeux anniversaire هلا، نموت عليك، الله يسلمك، شكرا حبيبتي، شكرا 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 ياسر بونجر، شكرا. الف الف مبروك لمرور 4 سنوات، عقوبه لعدة محلات، امين يا رب العالمين ليلى، امين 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 امين. عيد ميلاد سعيد عمر مديد جابر ماركت، شكرا مامات اسلام، ان شاء الله يا ربي، ان شاء الله يكون عندنا بزاف محلات جابر ماركت، ان شاء الله محلات جابر ماركت تشوفوه كبير باذن الله. هذيك شغل رانا عادة اليوم فاتت 4 سنوات عفوا. وباش نقول لكم حاجة اللي نسيت ما قلتها لكمش، هي بلا بيكم، زعما باش نقول لكم هي بلا بيكم نتوما عمره جابر ماركت ما كان راح يوصل هذا الشيء اللي وصله اليوم، عمره ما كان راح يدير النجاح اللي وصله اليوم، عمره ما كان يتعرف كيما اليوم بلا بيكم نتوما. الحق تعرف نتوما اللي دعمتونا، نتوما اللي تجوا عندنا، نتوما اللي. كل خطره، سواء هنا في les commentaires، سواء هنا في المحل، في la page، عفوا، في la page، ب les commentaires تاعكم الايجابيين، سواء تدعموني انا الصفحة كاع، سواء هنا في المحل. الحمد لله يا ربي، تجوا عندنا تخرجوا فرحانين، تجوا هذيك الحاجة تعطونا الدعم، ماشي نقولوا غير المادي، الدعم المعنوي. والله حتى الدعم المعنوي من عندكم يعني نفرحوا به بزاف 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 بزاف. نشكركم كاع اللي راكم معنا هنايا كاع، شكرا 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 كبير لكم، تحية كبيرة لكم. وبلا بكم جابر ماركت ما كانش راح يوصل الحاجة اللي وصل لها اليوم بلا بكم نتوما. مرحبا بكم، زعما تستاهلوا اكثر، تستاهلوا اكثر. نسينا نديروا كاع صوالح باش نفرحوكم. وكان حاجة واحدة اخرى، اي وراه كاين تاني حاجة بغيت نقول لكم عليها، justement. شوفوا شوفوا هذه الحاجة باش نفهمكم. هذه الحاجة ما غاديش تكون bon مور l'événement، هي درناها زعما spécialement على جال l'anniversaire كي فتنا 4 سنين على المحل. شو لا غير باش نفهمكم، ما غاديش تكون من اليوم، هذه مور l'événement ان شاء الله. انا دايرين غادي نديرو cadeau هكا، un petit cadeau اصحاب المشاريع الصغيره، كيما اللي بقى يخدموا les serviettes، كيما اللي دير الكاطو، كيما اللي يخدموا les bougies، كيما هادو اللي يخدموا كيما هكا. غادي ندير لهم un cadeau من عندي، ça y est، غادي لهم un cadeau من عند جابر ماركت. بصح ماشي اليوم نقول لكم واش هو ال cadeau، من مور اللي فوت. شوفوا، ماشي اليوم، غدوه بالك، غدوه نعلن لكم على المفاجاه ولا ما غدا ان شاء الله. ça y est، تسمى لي هذا دايرة هكا، هاد اصحاب المشاريع الصغيرة توجد روحها، parce que جابر ماركت غادي يدير لها cadeau، ان شاء الله غادي يعجبهم. ça y est، ان شاء الله غادي يعجبكم. بسم الله ما شاء الله، كلش طف، الله يبارك، ربي يحفظك اختي، تعجبيني. غدا ان شاء الله. مرحبا بك حبيبتي، مرحبا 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 بك، شكرا حبيبتي، مرحبا بك، تشرفينا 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 تشرفينا. السلام عليكم جابر ماركت، كي راكم؟ هلا، كل عام وانتم بخير، بصحة وطول عمر، ان شاء الله ناجح يا رب، امين يا رب العالمين. شكرا حبيبتي، راني جاي في الطريق. مرحبا حلومه، مرحبا مرحبا، كي جاي في الطريق، مرحبا حلومه، تشرفينا حبيبتي، تشرفينا تشرفينا. السلام عليكم اختي، ربي يبارك في رزقكم، الله يسلمك، امين يا رب العالمين. شكرا حبيبتي، الف مبروك، عقوبه العام الجاي ان شاء الله حبيبتي. شكرا جيجي، شكرا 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 شكرا. نبيلة ثاني شكرا. راني في تليلات، هيا رواحي ساعة، تليلات راهي غير هنا، حي عليا، تليلات راهي غير هنا. الناس تجي تعرفي من وين، الناس تجي تعرفوا من وين راهي. والله الناس كاين اللي تجينا تعرفوا des fois تقولي لي جاية من تيندوف، راني جاية من ولايات، تعرفوا من وين بعاد، ويجوا حتى لهنا الجبل ماركت، تقولي جينا وشرينا عليكم وقعدت لي لا غير هنا. ارواحي حبيبتي ارواحي، هي حاجة ولا انت راكي هنايا، ارواحي خطوه، مرحبا بك. راني جاي في الطريق، مرحبا بك. طواجين فيرزاتشي كاين، دوك نوريكم، دوك نبدا لكم، دوك نبداو. بسم الله بسم الله بسم الله. نتمنى لكم كل نجاح، امين يا رب العالمين. شكرا شكرا. اين المكان بالضبط؟ انا جاي نقول لك انا في العاقد، انا نعطيك l'adresse تاع ال cosmétique. انا في كان لاستيل، طريق الكازنوس، ولاية وهران. اصبروا عليا دوك نخرج برا نوريكم كاع ورانا متواجدين. صح، السلام على احلى صوت. شكرا شكرا شكرا. تحية لكم من بالعباس، عقوبه 100 عام. الله يسلمكم، مرحبا بك وتشرفينا انتي وكاع الناس بالعباس، مرحبا بك، تشرفينا حبيبتي نبيله، شكرا، مرحبا بك. ما شاء الله tu es adorable، merci، شكرا شكرا شكرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، كي راكي اختي هنا؟ مليحه، توحشتك اختي العزيزه. الله يسلمك شيماء، شيماء تيزاني قرا لك اليوم، قرا لك حبيبتي، حسي ما تجيش. الله يبارك على جابر ماركت، الله يسلمك الله يسلمك، دائما معاكم، jamais بدون جابر ماركت. هاي ليق ليق غير جابر ماركت. ما شاء الله تبارك الرحمن. نجي ونقلش الكوزينه. مرحبا بكم مرحبا بكم مرحبا بكم كاع، مرحبا بكم عندنا، كل عام وانتم بخير. بنتي وسام مسلمة عليك، الله يسلمها، ربي يحفظها لك، ربي يفرحك بها ان شاء الله يا ربي. ومرحبا بك انت يا وسام عندنا في المحل، مرحبا بكم، لعقوبة 100 عام ان شاء الله، ان شاء الله يا ربي ان شاء الله. قولي لي عندكم سلات على المغارف اللي يديروها في القجوره؟ ما كاش سله، بصح كاين هادوك تحت، دوك نوريك واحد les rangements يديروا في القجوره justement، دوك نوريهم لك، ولا بالك كي عليهم، بالك انا كي قلتي لي سله راحت لبالي حاجة واحدة اخرى. المهم دوك نوريهم لك، صح دوك نوريهم لك. راني جاي في الطريق، خصني moule تاع الكيك فيهم promotion. كاين ما شوفوا الماعين كاع اليوم فيها promotion، كاع فيهم ناقص 6%، كاع الماعين صح. اي حاجة تشريها من الماعين profitez، surtout راني اكد، surtout لاه دايرة تشري كوكوطه، اي جا تشري serviette هكا دايرة شغل، غير profitez اليوم parce que ينقص لك غاية الغايه. ça y est، غير profitez. لا دايرة تشري زعما حاجة هكا، surtout دايرة حاجة تاع مليون 2 ملايين، ولا باغي تعمر دارها ولا حاجه، ت profiter من هاد ال promotion اللي رانا دايرينها. صح، عيد ميلاد سعيد. الله يسلمك فوزيه، شكرا شكرا شكرا، fort بزاف، شكرا فتحي. ماعين تاعي غير عليكم، عمر داري من عندكم، بصحتك امال، وان شاء الله دائما نقعدوا هكا ان شاء الله يا ربي. bon نبدا لكم parce que اللي قاعد نقرا فيكم انا لكم تختكم كاع شابين، الحق صار اللي قاعد نقرا فيهم غادي منا الغدا ما نكملهمش. شوفوا معايا هنا هاد la carafe جديدة حطينا هذه غير دروك شوية راهم يحطوا فيها. شوفوا جاي البلاح تاعها rose، شوفوا كي دايرة تاع الترك، كاين هكا. bon دوك يديروا لها ال prix، مازال ما داروهاش، غير درك شوية حطوها هادو. شوفوا كاين هكا هكا، sinon هادو هنا les bougies. bouteilles. شوفوا هادو، شوفوا كاين هكا هادو تاع الزيت، زيت زيتون منا، راكم عارفين. تفوتي 10000 ونص، 10500. كاين هكا تاع 13000، 13000، كاين تاع 11005. شوفوا 11000 ونص. هادي هنايا. مشكورين، ربي يحفظكم. العفو حبيبتي، الله يبارك، من ارقى المحلات، كل الشباب عندكم. سلفا مبروك، شكرا حبيبتي، شكرا مومو، مرحبا بك حبيبتي، مزيد تألق، شكرا سورو محمد، شكرا. بصحتكم، عقوبه كل عام دوما ان شاء الله نجي جمعه. مرحبا بك، مرحبا بك، مرحبا بك، على العين والراس، نتهلاو فيك كيما يبغي الخاطر. نزيد نكمل لكم هنا، غادي نفوتكم منا. شوفوا هادو لهم يسقسوني عليهم، est-ce que راهم كاينين؟ راهم كاينين. les porte-gâteaux هما هنا 96000. شوفوا هادو les porte-fruits ثاني راهم كاينين. هادو les jeux هكا، كاين les jeux هكا، كاين هكا ال simple، كاع راهم كاينين. همادي هادو، شوفوا كاع حنايا راهم متوفرين معانا. عندك هكا هادو الصغار تاني، هادو les assiettes الصغار تاع 16000، تاع 17000، وكاع 17000، وكاع حنا راهم متوفرين. الطباسه تاع السفه وكاع، شوفوا الطباسه تاع السفه، على بالي راكم parce que كاع راهم يجوا عليهم، كاع راهم يجوا عليهم. دوك نوريكم شراه باقي. شوفوا هادو diagonal، ها شراه باقي فيه هذا وهذا، كاين هذا وهذا، هذا تاني. شوفوا هذا شراه باقي فيه، parce que هادو كاع راهم يجوا على جالهم. هادو شوفوا راه باقي هكا، باقي ال assiette creuse، ال assiette plate، باقي هذا هنايا، هذا ال ovale. شوفوا هادو parce que رانا نحطوهم عليكم، راهم يكملوا بالخف. شوفوا صحه. والطاجين، راهم يسقسوني على الطاجين. اللي راها déjà دات les assiettes راه باغي تكمل صوالحها، اللي déjà دات الطباسه، دات من باغي تكمل صوالحها. ها الطاجين، طاجين سلاوي هوادي راه كاين في ال noir وكاين في ال doré للزوج. صح، شغل نعلمكم كمية محدوده، surtout مع ال moment تاع promotion، هاد الصوالح يكملوا بالخف. ها كاين هكا وكاين هكا. هذه دارت 285، 285، 285. وهذه ال soupière هنايا دارت 310000. صح، على بالي بلي الطاجين سلاوي بزاف منكم راهم يحوسوا عليه. ها كاين هكا وكاين هكا. هاد ال porte-épices تاني، شوفوا ال porte-épices هذه تاني شابه شابه. هيا دي هنايا قد تشوفوا ال prix تاعها. سيفا هذه شحال دارت منا؟ شحال دارت حقها هذه ال porte-épices؟ صح، 300 على حاجه. دوك يشوف لي ال prix تاعها هذه. صح، هذه ثاني دوك راهم يحطوا فيها. هيا دي هنايا، هيا دي شوفوا، هيا دي شوفوا، يجي فيها الكبار، جا في دي 300 وشي حاجه. ثاني prix تاعها شباب، هاد ال porte-épices prix تاعها بزاف شباب، بال support بالاخر بزاف شابه. تاع البن قررت تشوفوا نخر لكم شوية باش تسمعوني على ال moment تاع البرومو، كاع راكم عارفين. دوك نشوف لي ال prix تاعها. المقالي هنا profitez، هادو تاع 70000، هادي هنايا راهم promotion. عندكم هادو صوالح سيلامبوس ثاني، profitez في ال moment تاع برومو، نقول لكم profitez. سيلامبوس هادو شابين، زيدي تديهم بالتخفيضات. راه كاين هكا القدوره والكتاكيس ثاني، هادي طواجين هنايا، هادو تاع اللي باغي تشري série وكاع، غير profitez في هذا ال moment تاع البرومو. صح، الله يبارك، top، يعجبوني صراحتكم، الله يسلمك، صحيتي، ربي يحفظك. الوقت على المسابقه، شوفي المسابقة تاع الكبار غادي تكون من 5 ل7، ارواحوا مع 5 نبدوها، c'est bon ان شاء الله. 5 ل7 تكون كاين المسابقه. صح، غادي يكون كاين 10 فائزات ان شاء الله. صح، اسئلة على جابر ماركت، انا عطيتكم تلميحات، اسئلة تكون حول جابر ماركت. تما les clients fidèles اللي تبعونا غاية في la page، اللي راهم من وين تيجي يشرو علينا، اللي منا، راكم عارفين، يعرفوا les questions لهم ولا اسهل، parce que vraiment ساهلين. درت لكم des questions gâteau كيما نقولوا، اللي يكون يعرفنا ما عندها لها تتلف له. راني هنا خيتي ما نسيتكش. مرحبا بك، مزيد من النجاح ما شاء الله. شكرا ام محمد، شكرا شكرا شكرا، الله يبارك. قري commentaire تاعي عقلي، والله حلوم ما شفتكش حبيبتي. لا قريت commentaire تاعك حلوم، انا عاقلة بلي قلت وحده حلوم حلومه حلوم. قريت ال commentaire تاعك حبيبتي، قريته. الله يبارك فيك، الله يسلمك. بغيتك تنصحيني على ال frottoir هكا، frottoir est-ce que مليح؟ frottoir، على ال frottoir. ام عبد الصامد عادي كتبي لي غير ال commentaire، قصدك frottoir؟ خصك frottoir مليح هكا ولا حاجة واحدة اخرى؟ وانا بالك ما عرفتش نقراها. عاودي كتبي لي برك حبيبتي واش قلتي لي، دوك نوريك. صح، المزيد من التالق والنجاح، امين يا رب العالمين. مزيد من التالق، شكرا شكرا شكرا. سنة حلوة يا جابر ماركت، قبل 100 عام 100 سنة ان شاء الله. bisous، هلا حبيبتي، شكرا، الله يسلمك حنان، الله يسلمك. هذا شوفوا المقالي هنا sauteuse كاع، غير profitez. عندكم هذه تاع 185، هادو تاع 72 ونص بالبلاح. شوفوا هذيك تاع 114 الف المقالي. عندكم هادو هنا، هادو الشابين. شوفوا عندكم هنا كاع la série من الصغيرة للكبيره، كيما هذه هنا 156، 200، 176 الف، هذيك 246 الف من الكبيرة للصغيره. les casseroles كيف كيف 149 ونص. هم هذه هنايا الطاجين كاين هكا، هاد les casseroles تاع 30 الف، تاع 25 الف. les cocottes هنا فيفالدي. شوفوا هادو هنا تاع الترك، القدرة والكسكاس هنايا، ال sauteuse هادو. شوفوا تاني هادو كاع راهم داخلين في ال promotion. صح، المزيد من التطور والنجاح، امين يا رب العالمين، امين امين امين. عيد ميلاد سعيد ان شاء الله، بصحة وطولة العمر بنجاح وتقدم يا رب. الله يسلمك، شكرا سوري، شكرا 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 حبيبتي، شكرا. طواجين طباسه فيزاتشي باقيين، قلت نقول لكم شوفوا طباسه فيزاتشي كيما في ال doré كمل، ال noir راه باقي شويه، وراني نقول لكم راهم يدو فيه باش ما تجيش وحده تقول لي ما لحقتش ولا، parce que نقول لكم هادو راهم quantité limitée. diagonale راه باقي فيهم شويه، تاع ال cœur تاني راه باقي فيهم شويه، بصح نقول لكم راهم parce que راهم ملي حطيناهم زعما نقول لكم الناس كاع راهي تجي على رجالهم. تما اللي باغي تشري ولا مع surtout في ال moment تاع ال promotion، صاي مع surtout مع ال moment تاع ال promotion. مبروك عليكم 4 سنوات تاع جابر ماركت. الله يسلمك، مزيد من النجاح، راني جاي. مرحبا بك ميسا، مرحبا بك. المزيد من النجاح، كل عام وانتم بخير. الله يسلمك، الله يسلمك، انت اغلى هديه. الله يحفظك، شكرا حبيبتي، الله يحفظك. ايوا وحنا les abonnés ونشرو عليكم les cadeaux. مرحبا بك حبيبتي، ارواحي هنايا وراكي اليوم تلحقي على البرومو. ارواحي حبيبتي، ارواحي، مرحبا بك. كاين مسابقة اليوم، شاركي معنا، تبغي تشاركي في الطنبوله، تبغي كيما بغيتي، مرحبا بك. كل عام وانتم بخير. الله يسلمك. la carafe بشحال؟ كي دايره carafe حبيبتي؟ قولي لي كي دايره، quel modèle تاع la carafe؟ شحال هادو؟ شوفوا شو هاد ال porte-épices اللي وريتها لكم، هادي دارت 338 ونص، دارت 338 ونص. صح، الف مبروك وكل عام وانتم بخير. الله يسلمك. وين المحل؟ رانا قلت لكم انا في جابر ماركت، ما ديروش عليها. انا في كناستل، طريق الكازنوس، ولاية وهران، ولاية وهران. مرحبا بكم معنا. لؤي وراحل يقولوا لك كل عام وانتم بخير. الله يسلم. bon لؤي وراحل باينة غادي يكونوا هادو ولادك، قول لهم الله يسلمك ولا يحفظهم ومرحبا بهم. جيبيهم اليوم، رانا دايرين عرض ترفيهي للصغار يبدا على 4، جيبيهم يفرحوا معنا، تفرحي معنا ويفرحوا معنا حتى هما، وربي يفرحك بهم ان شاء الله. وقول لهم هاي دايرة مسلم عليكم، تعلم هاي دايرة تسلم عليكم، يعني تقول لك لؤي وراحل. جيبيهم، مرحبا بهم، جيبيهم حتى نتعرفوا عليهم. ربي يحفظكم عقوبة ل 100 سنة. الله يسلمك، ان شاء الله يا ربي. bon 100 سنة من على 100 سنة، ايه جابر ماركت مانيش عارفة وين نكونوا ان شاء الله. يعني ان شاء الله نكونوا، ان شاء الله جابر ماركت من على 100 سنة ولا يكون في كل ولاية ان شاء الله تكون existe. لا ماشي 100 سنة، 100 سنة راهي بزاف. ان شاء الله بالك منا نقولوا منا على 5 سنين ولا 10 سنين ولا يكون ان شاء الله يكون منا في كل ولاية يكون كاين جابر ماركت. صاي ما هذه تاع تقول لي انا بعيدة وانا منا وانا منا، صاي ولي جابر ماركت في كل بلاصة كاين ان شاء الله يا ربي. ربي يحفظكم قبل ان شاء الله يا ربي. وان شاء الله تبارك الرحمن عليك حبيبتي. الله يحفظك، انت في الكل. الله يسلمك، ربي يحفظك، الله يسلمك، ربي يحفظك. الله يبارك. bon شوفوا ال live تاع اليوم باش نزيد نكمل لكم، زيدوا ديروا لنا les j'aime، les commentaires، ال partage. راهم يقولوا لي بلي ال live راهي bloqué. شوفوا زيدوا ديروا لنا les j'aime، ال commentaire، partage، طاقوا حباباتكم صحاباتكم، partagez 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 ال maximum live تاعنا، parce que راهي bloqué لنا هاد المرة. دوك غير باش ما يقعدش bloqué زيدوا كثروا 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 كثروا. راني باغي نشوف les j'aime تاعكم، زيدوا غير كثروا لنا les j'aime، كثروا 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 باش ال live تاعنا يزيد يطلع. زيدوا ديروا les j'aime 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 j'aime، commentaire، partage. راني عارفه تقدوا لها. حلونا محل واحد اخر ان شاء الله، ان شاء الله يا ربي، ان شاء الله ان شاء الله كيما اليوم. الف مبروك. الله يسلمك. شوفوا هنا les services à table، عفوا، شوفوا les services à table عندكم هادو. شوفوا هادو اللي تديهم اليوم ولا غدوه دير l'affaire. باش نقول لكم هادو les services هادو اللي تديهم اليوم ولا غدوه في ال moment تاع ال promotion غادي دير l'affaire، ينقص لها غايه، ينقص لها علامه. كاين هكا، كاين هادو les services à café كيف كيف. ايه les services à café هذا déjà راه برومو، تزيدي تديه بالبرومو واحد اخرى. هذا شحال يدير؟ نسقسيكم، شوفوا فيه ستة كبار، ستة صغار، ب les sous-tasses وكاع، دار 388. راكم تشوفوا فيه 388 الف، وتزيدي نقصوا لك فيه ثاني. ايا حنبوكم قولوا لي شكون زعما l'affaire تاع l'affaire. هيا قولوا لي شكون يدير لكم كيما هكا. المهم هذا في ال blanc، في ال rose، كيما هذا ال rose راه يدير، ال rose راه يدير، دقيقه، شو ال rose راه يدير؟ وراه le prix ال rose ثاني؟ واه، دقيقه، شو، دقيقه. الروج 388. دوك نشوف لكم le prix. ها هوادي هوادي، واه هوادي، هذا 315، ال rose راه يدير، عفوا، راه يدير 415، 415. عاود هذا هنايا 500، هذا 546 mille، 546 الف، 546 الف. شوفوا همادي هكا راه كاين، هكا راه كاين تاني. هذا هنايا 598 الف ونص، هوادي هكا كاين تاني. هذا 623 الف. شوفوا راه كاين هكا، راه كاين هكا. هذا 598 الف ونص. تما هادو déjà راهم كاع les prix تاعهم شابين، هادو كاع les prix تاعهم، parce que les services شفتو ولينا نشوفو غير بالمليون، مليون وشي حاجه، 800، 900، مليون شي حاجه. تما هادو ادوهم l'affaire تما هكا، وزيدي تديه ببرومو تزاوجه. هادو بروحهم داخلين برومو، درناها لكم ب prix تاع promotion، وتزيدي تدي promotion تاع اليوم تاع l'anniversaire. تما غير profitez. عندك هذا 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 هذا، شوفوا راهم l'affaire تاع l'affaire. عندك هكا هادو منا، هادو تاني تاع الكادو، هاد les moules هنايا، هادو هنا تاع الطليان، ها مادي هنايا. شوفوا عندكم ب les couleurs، عندكم هذا تاع الكوب كيك، عندكم هذا تاع الكيك، عندكم هذا. ها شوفوا، قالوا لي شوفوا، شتي هذا، شتوه، قلت لك شتي هذا، شتو هذا، اللي تديه ينقصوا لها فيه قريب 270 الف، تنقص لك 270، تسمى 270، تسمى تنقص لك قريب 300 الف فيه. تسمى هذا اللي تديه تنقص لها قريب 300 الف، 270 تنقص لها فيه 70 قطعه، يدير 4 ملايين و400 و200. تسمى اللي تديه تنقص لها à peu près قريب 300 mille. تسمى هذا شوفوا، اللي راهم باغيين يشرو هادو les services غير ت profiter اليوم ولا غدوه. لا ما داتش شغل زعما نقولها غادي تراطي l'affaire تاعك. شوفي كاين هادو هادو، شتو هادو les services شابين اللي يجوا فيهم بزاف، تاع 70 pièces، تاع 40 pièces، تاع منا، ينقصوا لك غاية الغايه، ينقصوا لك غاية الغايه. تما غير profitez. هادو هادو هنا حنبوك ينقص لك قريب 300 الف، والله لا مليحة هذيك. تبقى لك تزيديها حاجه، تشريها حاجه، تشريها معاها كيس، انا تشريها ما باش انا تشريها تجيب لك مشي لا تشري، تزيدي عليها شو تقريب 300 mille، تزيدوا عليها 100 mille واحد اخرى، تزيدوا تشرو service، تزيدو تشريها service café واحد اخر. هادو ثاني، شوفوا هادو ثاني شابين. هادو خطره اللي فاتت وريت لكم في ال rose، حطيتها لكم، كان بزاف اللي قالوا لي est-ce que فيهم les couleurs. كاين هكا، كاين هكا، كاين هكا. هادو ثاني ينقصوا لكم غايه. هادو شوفوا هما هنايا، هادو بروحهم prix تاع، شوفوا فيهم bol، assiette، ال soupière، داروا 698 الف، كيما هادي 749 ونص. شوفوا les services café هادوك اللي لكم فيهم هنا، شوفوا هنايا في l'exposition كيفاش يبانوا شابين، شوفهم exposés، شوفوا كيفاش يبانوا شابين. حمادي حمادي هادو، شوفوا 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 شوفوا. كل عام وانتم بخير ومزيد من التألق والنجاح. بصحتك لوجين، لوجين بصحتك حبيبتي، نموت عليكم. تحية جابر ماركت، معيني كاع شريتهم عليكم. الله يسلمك حبيبتي، مرحبا بك، مرحبا بك. عقبال 100 عام بالتوفيق. شكرا فاتحة، امين يا رب العالمين. اليوم وغدوه ولا غير اليوم؟ لا، شوفي في promotion راه كاين اليوم وغدوه، العرض الترفيهي تاع الصغار ثاني اليوم وغدوه، واش ثاني الطنبوله راهي ثاني. à part العرض تاع الكبار تاع الاسئلة غادي يكون غير اليوم، يكون من 5 حتى ل7، sinon صوالح الاخرين كاع يكونوا اليوم وغدوه. صح. سلام هنا، مساء النور حبيبتي، واش راكي الغاليه؟ الحمد لله. ام انا التي كي راكي حبيبتي؟ غاية لاباس؟ ماشي انت اللي تهضري في بالي دوك حبيبتي؟ انا غير جابر ماركت. لا حبيبتي، جابر ماركت ها ورينا وانا جاي نوري لكم. صح، هلا فضلك قولي لنا السعر تاع الترمو تاع الالوان، تاع هذاك تاع الالمان. دوك نهود لتحت نوريه لكم، ما كاش مشكل. دوك نهود لكم parce que راهم لتحت هادوك، وانا والله ما نعقل على les prix. دوك نهود لتحت نشوفوا فيه رحبه. صاي، شوفوا هادو les services ثاني ت profit و، هادو تاع مليون، هذا مليون و750 service café. هذا يهود لك قريب واحد كاين واحد يبداو يحسبوا لكم بال pourcentage. تما كل واحد ça dépend كل موديل شحال يهود. هادو شوفوا هادو هنايا، هادو كاع. عندك الصوالح تاع الطين تاني، شوفوا القدرة الكسكاس، سلام، قدره الكسكاس، طاجين، هادو منا، هادو les porte-gâteaux، شوفوا. هادو هنايا شوفوا، هذا 177، هادو هنايا، هذا هنا 399. شوفوا هادو زوج، كبير مع الصغير، داروا 339 الف، كبير مع الصغير. كاين هكا هذا اللي جاي مع l'assiette، كاين هذا اللي جاي مع l'assiette، مع les assiettes، يجي فيه 6 مع la cloche تاعهم 531، ويزيدوا ينقصوا لك فيه. هادو انا نعطيكم les prix normal، تسمى يزيدوا les prix تاعهم، زعما ال prix تاعه normal هذا، ويزيدوا ينقصوا لك فيه، صح. وكاين هكا هذا تاع deux étages 355 mille. البراري تاني، شوفوا البراري تهمادي هكا. ترمويات، دوك نوري لكم ترمويات راهم لتحت، ça y est، ما كاش مشكل. دوك نهول ماريا، دوك نهول لكم تحت نوريهم لكم، ça y est. مشكورين، ربي يحفظكم، صحتك حبيبتي، تستاهلي. عيد ميلاد سعيد، كل عام وانتم في القمه. غدوه راني جاي عندكم. مرحبا بك فاطمه، مرحبا بك، تشرفينا. احلى صوت واحلى محل. قولي لنا وقت المسابقه. المسابقة تاع الكبار هذه تكون اليوم على من 5 ل7، غادي تكون من 5 ل7، صح. تبع 5 كونكم هنايا، مع 5 راكم هنا، يكون فيها 10 فائزات، صح. وطنبوله وراه كاين sinon طنبوله، la promo كاع تجو دروك راهم كاينين، تقدروا تشاركوا. sinon المسابقة غادي تكون على 5 اليوم، على الساعة 5 ان شاء الله، اليوم على الساعة 5 ان شاء الله. bon، نزيدو نهودو لتحت، نزيدو نهودو لتحت. شوفوا تاني الكيسان، هذا الكاس شوفوا رانا زدناه هودنا فيه، كان يدير 103 mille normalement، شوفوا راه يدير 88. شوفوا هو يدير، راه يدير 88. شوفوا شباب تاع ترك، شوفوا هنايا، شوف كيفاش مخدوم هكا، زداش كي داير، الله الله. شوفوا هذا هنا 88. كاين هكا، كاين هادو تاع 6 تاع 45 الف، كاين تاع 57 500، كاين هادوك تاع 50 mille، 50 الف 6، كاين هكا هادو par pièce بالحبه 15 500. شوفوا كاين هكا هكا هادو، شوفوا كاين هكا، كاين هكا، كاين هكا هادو حمادي. دوك نزيد نكمل لكم les cocottes تاني. شوفوا les cocottes، les cocottes، اللي باغي تشري كوكوطه، اللي راهي دايرة تشري كوكوطه تاني، ت profiter اليوم ولا غدوه. تاني les cocottes راني نسيت insister عليكم. شوفوا انا نخاف منها نطيح منها، هو ناخر هكا خي ما هنا. شو اليوم لا مسابقة لا زوج. شوفوا les cocottes هادو بيبي في سيلامبوس، كاين هكا كليبسو، كاين normal، كاين كيما تبغوا. هادو تاني كاع ينقصوا لكم فيهم، كيما هذيك تاع 1,4 مليون وشي حاجة تنقص لك وقيله 100 وشي حاجه، كاين تنقص لك 200 وشي حاجه، كاين ça dépend كل واحد بال prix بال pourcentage. هامادي هنا، شوفوا هامادي هكا، profitez profitez profitez. كاين هكا هادو les services منا، شوفوا هادو هادو هادو، شوفوا هادو دوكا لتحت. نيشان، مرحبا بك. سمحولي سمحولي سمحولي. واش تاني؟ les tasses هادو، شوفوا هادو اخكوبا، كاين في الكبار وفي الصغار. مبروك عليكم، عقوبه نجاحات اكثر ان شاء الله، فروع اخرى ان شاء الله. شكرا عطر الندى، امين يا رب العالمين، الف مبروك. ورينا ال presse à café douze tasses، ماهيش كاينه حبيبتي، douze tasses ما راهيش كاينه، مازال ما دخلتش. شوفوا كاين هذا الموديل يشبه للفوقاني اللي وريته لكم، كاين هذا، كاين هذا ال deuxième يشبه للفوقاني اللي وريته لكم. كاين هكا كيسان، les casseroles de luxe، les plats four. شوفوا همادي. التوصيل حبيبتي، التوصيل ما كانش حبيبتي، ان شاء الله كي نديروه نقول لكم. ما جيتش اليوم، عندي صوالح لا غالب، بصح نجي عندك ان شاء الله حبيبتي. معليش، ما كاش مشكل، معليش حبيبتي، معليش، dommage، معليش معليش معليش، كي تجي اتصلي بيا، ما كاش مشكل. الف مبروك، المزيد من التالق والنجاح. راني متاخره، اي معليش معليش، ماشي مشكل حبيبتي، ما فاتكش حاجة كبيره، ما حاجه، ولا عادي تفرجي ال live، ما كاش مشكل. الزوج تاعي قال لي انسان الله يبارك، ربي يفرحك، ان شاء الله نتلاقى. justement قلت له والله ان شاء الله، قلت له ماذا بيا وتجي، قلت له ماذا بيا كانت معاك وتعرفت بها. شوفي ان شاء الله، قال لي نجيبها normalement، قال لي le samedi ولا راها تجي ان شاء الله. شوفي والله ننتظروك ومرحبا بك، وماذا بيا حتى حنا نتعرفوا عليك الوجه، وحتى حنا ماذا بينا نتعرفوا عليك حبيبتي، مرحبا بك وتشرفينا. الف مبروك، الله يسلمك. Dommage جيت شريت عليكم، ما كنتوش دايرين promotion. ان شاء الله ننجح، تعجبيني من صوتك. كشفتك زدت بغيت، كي شفتك زدت بغيت اكثر انت يا سيدي. شكرا، الله يسلمك. اي باقي انت اللي تلاقينا معاك البارح normalement، c'est فاطمه، normalement في فاطمة تاع البارح. الله يسلمك حبيبتي، مرحبا بك وتشرفينا حبيبتي، مرحبا بك. سلعه وسومه معامله. الله يسلمك، الله يسلمك، الله يسلمك، ما شاء الله. شكرا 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 شكرا. شحال قدروا الكسكس متوسطه؟ شوفي في الالومنيوم هذه هنايا دارت 339 ونص، هذا prix بلا برومو، بعد في البرومو يزيدوا ينقصوا لك، هذا 339 ونص. وفي ال inox، سمحي لي، قاعدة قولي الف، c'est bon، انا نجي هكا، c'est bon، صحيتي صحيتي. في ال inox شوفي مرحبا بك، مرحبا بك، صحيتي، الله يحفظك. في ال inox هذه 8 لتر، 8 لترات، دارت 580. وفي هذه دقيقة 6 لتر، هذه normalement 480، هذه تاع 6 لترات 480، هذه هي المتوسطه، صح. هذه هنايا sinon كاين طاجين وكاع ال sauteuse، وهنا ثاني كاع راهم متوفرين كيما راكم تشوفوا. هادي هنايا تعجبيني ما تقولي همادي. الله يسلمك، تسنيم، صحيتي. انا 4 سنين ملي رحلت وانتم ملي حليتو. اي الله يبارك، شي كانت عتبة مربوحه علينا وعليك. انتيا سكنه جديدة وحنا حلينا هنايا، انا نشاركوا، عندنا نفس النقطه. اي زيد الله يفرجها ان شاء الله، ان شاء الله كيما نقولوا تشوفي حاجة ما اكثر ان شاء الله. سكنه كبير على هذه ولا ما باليش انا شاكي متمنيه، ان شاء الله تفرحي اكثر واكثر ان شاء الله. ام ماهر، مساء الخير، هذا وين الحق؟ مرحبا بك، مرحبا بك حبيبتي. كوكوطا 3 لتر inox، شوفوا 3 لتر ما كاش، généralement les cocottes bon كاين، ماشي ما كاش تاع 3 لترات، كاين، بصح surtout في les marques معروفين وكاع، généralement تلقاوهم يبدو من 4 لتر وروح، صح، généralement تلقاوهم من 4 لترات وروح. وكاين des marques اللي ماشي، bon هي c'est vrai كاين des marques تاع 3 لتر، mais généralement les marques surtout اللي يكونوا معروفين وكاع تلقاي généralement عندهم يبدو من 4 لترات وروح، صح. السلام عليكم، مازال عندكم كاين تاع واش؟ تاع ابن مكسان؟ كيفاش ريتاش حبيبتي؟ ولا ما فهمتش ال commentaire تاعك، تقدري تعاودي تكتبي لي؟ ربي يحفظك ويبارك فيك. الله يسلمك، الله يبارك، سلعه روعه والسومه اروع. شكرا حبيبتي. راكم دايرين les promos تاع service à café؟ شوفي كاع la vaisselle، كاع الماعين، اي حاجة تاع ماعين كاع راه فيها برومو، كاع كاع كاع، كلشي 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 كلشي. اي درك راني جايتكم. bon est-ce que نروح لكم منا للتيرمو؟ لا لا لا، لا. نجيكم اليوم هادي اللي حطيناها هنايا، l'affaire هادي اليوم، هادو اليوم profitez. شوفوا واش انا داير لكم، pack بزاف شباب، pack 4 pièces، يجي فيه ربعة صوالح، يجي فيه ال assiette plate مع ال assiette creuse مع ال assiette à dessert مع ال bol، ربعة ربعة كيما راكم تشوفوا، يجي فيه ربعة تاع الصوالح. هادو généralement les packs هادو شحال تلقاوهم يديروا؟ 89000، 70000، 100 وشي حاجة، ولا حنا رانا دايرينها لكم 59900، 59900. ça y est، ربع صوالح تجي كيما هكا، تدي ربع صوالح. وكان تدي service، تدي par exemple ستة تاع les packs كيما هكا، le service يسقام لك à peu près واحد 360، يجي لك ستة ستة من كل صوالح. اي بن نسقسيكم، service à table دركا فيه ستة ستة من كل حاجه، 360، وين نلقوه؟ تسمى كنت تدي par exemple ستة، تجي فيه ستة ستة من كل حاجة، تدي ستة تاع les packs كيما هكا، يسقام لك 360. زعما ديري l'affaire، يجي فيه كل شيء simple تاع كل يوم، شباب وكي داير هو، ويجي مع كل شيء وكاع. و en plus كاين هكا تبغي تدي ال pack، تبغي تدي par pièce، كاين par pièce. عندك هنايا هادو الغرافة 14000، 14000. عندك ال assiette plate هادي 20000، 20000. ال assiette à dessert الصغيرة هادي 13000. عندك ال assiette creuse دارت 16000، 16000، 16000. هادو profitez. وزيد هادو les prix همادي هنايا، شوفوا شابين حمادي هكا، عندك هكا تاع ال pack وكاع. و même parce que تاني بزاف اللي يبغوا هكا صحاب les restaurants، صحاب les hôtels وكاع، راه كاين quantité، راه كاين اليوم وغدوه، اليوم وغدوه اللي يبغوا يدوا بال quantité راه disponible. صحاب les hôtels، les restaurants، كاع اللي يبغوا يشرو بال quantité راهم كاينين، راه كاين pour le moment، راه كاين quantité شولا اليوم وغدوه، صح. حمادي هنايا راهم متوفرين. زيد زيد زيد، واش تاني نجيتكم دركا؟ les thermos، كم ساعات ما تقولوا لي les thermos، les thermos، les thermos. غادي نبدا لكم بهادو تاع الطليان، ماشي تاع الطليان، تاع الالمان. هادو شوفوا، هادو صنع الماني، made in Germany. ايوا نعتذر لكم، ال live تبلوكا لي ال connexion، عفوا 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 عفوا، وبصح حنا متخطين معاه. عفوا عفوا، سمحونا سمحونا، ال live بلوكا لنا. normalement دركا راه عاود رجع، normalement دركا راه عاود رجع، دركا راه عاود رجع. عفوا عفوا عفوا، احتداراتنا، ال live تبلوكا لنا، عفوا. دروك قلت لكم هذا هنايا صنع الماني، هذا هنا صنع الماني، 24 heures، 24 ساعه، شفت لك حاجة حاميه، حاجة باردة، فيه les couleurs. هذا تاع الصح، la couleur اللي تجي في خاطرك راها كاينه. شوفوا داروا دار هذا دار 332، 332 الف، وكاين هادو منا 359 الف، صح. هما هادي هنايا. وكاين تاني كثروا لنا les j'aime، كثروا لنا، شفتوا ال live bloqué، كثروا لنا les j'aime، كثروا لنا les commentaires، كثروا لنا ال partage، كثروا، راكم عارفين. هيا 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 هيا. sinon الترمويات كاين هكا وكاين هادو هنايا، هادو الصغار. شوفوا هادو الصغار هكا، اللي يخدموا، اللي يقروا، اللي منه. هذا دار 156 الف، 156 mille، 156 الف، صح. كاين تاني هذا 306 mille، 306,000. شوفوا هكا كاين هادو. شوف هاد، انا هاد الموديل عجبني بزاف، عجبني بزاف، جاي simple، راك شوف كيفاش مخدوم وكاع عجبني. شوفوا شوفوا اليد كيفاش. هذه تباع بالحبه 288. فيه les couleurs، فيه هكا في البيج وفي ال marron. كاين هادو 252. هادو حق لي inox براهيم، ماشي هادو الاخرين، هادو زجاجة rose. ايوا وريني ال inox. شوفوا هادو من الداخل كاع زجاجة rose. هذا 262 الف ونص. ولا اللي جاي inox، هاوادي هاوادي. ايوا هذا شحال دار؟ شحال دار؟ شحال دار؟ قالت شو؟ هاوادي هاوادي، c'est bon c'est bon. هاوادي les prix 262 ونص. هذا اللي جاي inox من الداخل دار 262 mille. ça y est، ها هادي هنايا فيه les couleurs. منا تاني les modèles هادو تاني تدوهم كاع يزيدوا ينقصوا لكم فيهم. ترمو كاين هكا، هادو تاع بالحبه. راه عندكم les modèles. شوفوا كاين هكا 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 les couleurs. كاين هادو، شوفوا هادو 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 هادو. كاين تاني، دقيقة تشوف دوك نوري لكم. كاين تاع زوج، ايه اللي سقساتني قبيلة على البخاسه كافي. شوفي كاين هكا الصغار، هكا كاين الصغار 41,000. كاين هذه هنا تاع six tasses 224,000. هذه تاع six tasses ثاني BF 362. شغل هذه inox 18 sur 10. كاين هكا هذه تاع 212، 3 tasses. كاين six tasses، 3 tasses. هادو هما اللي راهم كاينين. هامادي هادو كاع كاين six tasses، 3 tasses. هامادي هنايا. sinon الترمويه تاع deux pièces، تاع الزوج، الكبيرة والصغيرة تاني. هامادي كاين les modèles، هادو 448، كاين تاع 537، كاين تاع 525، كاين تاع 305,000، كاع تاع 390 زوج. راه كاين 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 les chopes كيف كيف. ها همادي les chopes. شوفوا المهم هادو كاع هنايا، اللي تجي تشريها اليوم، اي حاجة تاع ماعين، اي حاجة ترفديها عندك فيها تخفيضات. وزيد زيد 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 كامل مع هذا الشيء. الصبر وتشوفوا مع هاد الطباسه مع هادو منا. دوك نخرجوا برنا ونهضروا، قالوا ما فوتوش منا منا، راه عشان نكونوا à l'aise. ايوا الصبر وتشوفوا، الصبر وتشوفوا. غادي نخرجوا برا، غادي نخرجوا برا. نوري لكم الطنبوله. الطنبوله واش هي الشروط تاعها. bon، اللي تجي هنا ما تنساش تصور هنايا، هي تصور ولادها، تصور منا. ها انا ديكم ديكم تاع l'anniversaire هذا. اللي تجي هنا هي ولادها ما نساوش يديروا لنا هنايا، وماذا بينا كان بعدا يطاقونا ولا يرسلوا لنا même les photos. اللي تبغى نحطوا ولادها في الصفحة وكاع منا، تجي تصور في الديكور تاعنا هنايا، ترسل لي نحط كاع ولادها في الصفحه. سلام. sinon شوفوا الطنبوله، ها بداو هنايا يتعمروا. شوفوا بداو les tickets هنايا يتعمروا، les bons d'achat. مرحبا بكم. مرحبا. قول لنا واش عندنا في الطنبوله. اليوم في الطنبوله واه واش عندنا؟ تشري من عند جابر ماركت وتزيد تربح ثاني. يزيد يربح ثاني. راه مراطي اللي ما جاش. راه مراطي. تقول لهم شي يربحوا، شي عندهم يربحوا؟ عندنا قسائم شراء وحده، participez معنا في الطنبوله تاعنا. كامل هادو يربحوا. تما اللي يجي. وما ننساوش la carte fidélité بالنسخة تاعها جديده. ايوا بصح ورينهم وريهم carte fidélité تاعنا، ماشي كيما تاع الناس. ياضرب. شابه. ما شاء الله. les porte-clés. الحاج. سلام الحاج، كي راك؟ غاية لاباس؟ الحمد لله، مرحبا بك. الله يبارك فيك. شوفوا هاي هنايا ما تلقاش وادي هنايا، ما تنسوش تشاركوا. اللي يجي هنا ما تنسوش تشارك في الطنبوله. اللي يجي هنا، اللي ما قدرش يجي يشارك معكم في الطنبوله، اللي ما تقدرش تشارك في الطنبوله، غادي نديروا مسابقة عشية، parce que الطنبوله اللي تشري 200 في الفوقه باش تدخلوا معنا في الطنبوله. sinon اللي ما يقدرش يشارك معنا في الطنبوله يقدر يجي ويشارك معنا في المسابقة اللي غادي نديروها تاع الاسئله، صح؟ donc انا اللي ما تقوليش هاك كاين هاك، طيب اختارتك، كلشي راه كاين. كيفاش نشارك في المسابقه؟ المسابقة تجي عندنا المحل. المسابقة غادي تكون من 5 ل7، تبدا على 5، من 5 ل7 تجي تشاركي. شوفوا غادي يكون كاين بزاف على كل حال. تبدا من 5 ل7، يكون فيها 10 فائزات ان شاء الله. des questions، اسئلة اللي تجاوب صحيح تربح معانا، اسئلة اللي تجاوب صحيح تربح معانا في المسابقه. ça y est، من 5 ل7 غادي يكون فيها 10 فائزات ان شاء الله يا ربي، عبارة عن اسئلة اللي جاوبوا صحيح يربحوا معانا un cadeau من عند. جابر ماركت. صح، ساهلين، اسئلة زعما سهله، ماهيش حاجة كبيرة ولا ما تخيلوش حاجة كبيرة ولا اسئلة غير على ال magasin تاعنا. ولي شرا البارح ولو البارح ما شاركش في الطنبوله، شنو نقول لك حبيبتي، والله الطنبوله درناها اليوم parce que تاع l'anniversaire. شنو نقول لك حبيبتي، والله كشغل اللي شرا البارح، شوفي لا شريتي البارح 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 البارح، لا قديتي تجي، لا راه عندك ال bon d'achat تاعك وشريتي البارح، غادي تجي هنا شولا à condition تجي اليوم باش ما تطولوش، وري لهم غير la date بلي شريتي البارح، ماشي مشكل، عيطوا لي انا ونتوسط لكم وندخلكم في الطنبوله. شولا à condition غير البارح، ماشي بعدا تجيب لي شاريه من ويته ولا سيمانه، واش ولا يكون عندك ال ticket caisse. صح، راني درت معاكم حاجة اللي normalement كاع ما يديروهاش، شنو راني درتها معاكم. صاي ربي يفرحكم ويقدركم، امين يا رب العالمين. نقول لكم مسلامه دروك. ايه العرض فيه تاع شحال الساعة؟ راه قريب يبدا، شحال الساعة؟ راهي 3 قلب ساعة وشي حاجة، يبدا على 4. العرض الترفيهي تاع الصغار هذيك يكون فيها clown، يكون فيها des surprises، منا العاب وكاع منا. المهم يبدا على 4، العرض الترفيهي يبدا على 4 تاع الصغار. صح، donc ça y est يكونوا ولادكم خرجوا من القرايه، رفدوهم ارواحوا direct جابر ماركت. العرض الترفيهي هذيك من 4 حتى 8، يبدا على 4 يكمل على 8. C'est bon، ولدك يخرج من القرايه، بنتك تخرج من القراية ولا رفديها وين destination جابر ماركت. ça y est، ولا تاع الكبار يبدا من 5 حتى 7، الاسئلة تاع الكبار من 5 ل7. صح، مرحبا بكم كاع وتشرفونا كاع. راه كاين هادو غادي يكونوا اليوم ويكونوا غدوه. شو العرض المسابقة تاع الكبار غادي تكون برك اليوم. صح، sinon الصوالح الاخرين كاع يكونوا اليوم وغدوه ان شاء الله. الطنبوله غادي تكون، bon ال promotion تكون اليوم وغدوه. صح، تخفيضات يكونوا اليوم وغدوه. الطنبوله تكون من اليوم، من نهار الخميس حتى نهار الجمعه، حتى نهار الاثنين عفوا، من نهار الخميس حتى نهار الجمعه. شولات التخفيضات اليوم وغدوه، خميس وجمعه. ça y est، مرحبا بكم معنا. جابر ماركت لها لا مكان ولا حبس. الله يسلمك، ربي يحفظك، كل عام جابر ماركت تألق ونجح، امين يا رب العالمين. بيدون تاع السياق magique شعال، قارعي تشوفي، قارعي تشوفي، قارعي تشوفي، هذا وهذا. ايوا بدره بدره، غادي دوك نقول لك شحال داير. شوف ايه هذا هو ديال le prix، هذا 330، 330 ياك، هذا 330 وهذا قاري دوك نقول لك، قاري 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 دوك نقول لك. هذا شوفوا كيفاش يجي من الداخل. هذا شحال دار؟ 300. هذا 300، 312، هذا 312، هذا 312 وهذا 330، هذا 330. ça y est. السلام عليكم اختي العزيزه، راكي منورتنا حبيبتي. قبيلة كنت عندكم مشيت بزاف صوالح، الله يبارك فيكم جابر ماركت، وشاركت في الطنبوله. بصحتك سوسو، بصحتك ومرحبا بك. وغاية مزيان، ان شاء الله تربحي معنا في الطنبوله، ان شاء الله يا ربي تربحي معنا، ماذا بيا تربح معنا وحده تكون متابعتنا منا في الصفحة ان شاء الله. Bon tirage au sort تاع الطنبوله ولا السحب تاع الطنبوله غادي يكون ان شاء الله نهار الاثنين في ال live تاع نهار الاثنين ندير لكم السحب. صح، ان شاء الله يا ربي. الى الملتقى. لولو قرا لك الحشيه، كاع نقرا لكم الحشيه، مرحبا بكم. L'adresse تاعنا رانا في كارناستيل كيما راكم تشوفوا في وهران، كارناستيل طريق الكازنوس، ها en face لينا الجامع، ها الكازنوس، ها راها، ها ال magasin تاعنا صورها لكم من بعيد، باين جاي jaune بال noir. تشوفوا هنايا الهمه والشان تعيط لكم من بعيد، تشوفوا جابر ماركت vaisselle décor تعيط لكم من بعيد، هيا دي هنايا. مرحبا بكم كاع عندنا، نقول لكم بسلامه، تهلاو في رواحكم وانتظرونا في ال live الجاي ان شاء الله. ماشي ال live الجاي ان شاء الله، ننتظركم اليوم، انا اليوم ننتظركم اليوم في المحل، اليوم وغدوه ان شاء الله راني قارع لكم. مرحبا بكم كاع، تشرفونا في محلكم جابر ماركت، وكل عام وحنا بخير. ما نقولش كل عام حنا، يعني حنا راكم معانا نتوما، parce que ça veut dire ماشي انا وهنا، ça veut dire كي نقول حنا ça veut dire حتى نتوما راكم معانا، كل عام حنا بخير حنا وانتوما، يعني parce que بلا بيكم كيما قلت لكم ما كناش رايحين نوصلوا لهذا الشيء اللي وصلنا له بلا بيكم نتوما. تهلاو في رواحكم وعقوبه كيما نقولوا العوام عوام عوام جايين ان شاء الله يا ربي. ان شاء الله جابر ماركت تشوفوه في نجاحات اكثر واكثر، ان شاء الله نشوفوا في بلايص واحدة اخرى ان شاء الله يا ربي. نقول لكم بسلامه وتهلاو في رواحكم، وتهضرونا ال live الجاي ان شاء الله.